بسم الله الرحمن الرحيم. الدرس السادس. كم عمرك؟ عنوان الدرس: كم عمرك؟ كم عمرك؟ كم للاستفهام. جيد. كم منا کتنی، وعمرك آپ کی عمر، آپ کی عمر کتنی ہے. جيد. ولكن الأفصح والأصح أن تقول كم مضى من عمرك. کم کتنا، مضى گزر گیا، من عمرک آپ کے عمر سے، آپ کی عمر سے، آپ کی عمر میں سے کتنا وقت گزر گیا. لماذا؟ لأن عمر الإنسان هي أو هو حياته. عفوا حياة الإنسان هي عمره، والعكس صحيح. فنقول كم مضى من عمرك، كم مضى من عمرك، ولكن عادة يستعمل كم عمرك، كم عمرك آپ کی عمر کتنی ہے. هنا مكتوب بعض الأعداد أي الأرقام. جيد. مثلا 1 2 9 10 12 5 4 6 8 7 3 11. جيد. فعندما تسأل أحد مثلا تقول له كم عمرك، أو أحد يسألك أنت، کوئی آپ سے پوچھے كم عمرك آپ کی عمر کتنی ہے، ماذا تجيب؟ مثلا تقول عام واحد، عام واحد. يمكنك أن تقول عام واحد. العام وسنة بمعنى واحد، العام وسنة بمعنى واحد. جيد. يعني كلاهما يدلان على معنى واحد. بمعنى ایک سال، عام واحد ایک سال، سنة واحدة كذلك ایک سال. عامان 2 إذا كان عمرك عامين 2 فتقول عامان 2، عامان 2. جيد. 2 سال. أو تقول سنتان 2، سنتان 2. وإذا كان أكثر من عامين أو من سنتين فتقول مثلا 3 أعوام 3 سال، 3 سنوات 3 سال. 4 أعوام 4 سنوات 4 سال. 5 أعوام 5 سنوات إذن 5 سال. 6 أعوام أو تقول 6 سنوات بمعنى 6 سال. 7 أعوام 7 سنوات بمعنى 7 سال. 8 أعوام 8 سنوات 8 سال. 9 أعوام 9 سنوات 9 سال. 10 أعوام أو 10 سنوات 10 سال. 11 عاما 11 سال. 11 سنة 11 سال. 12 عاما 12 سال. 12 سنة 12 سال. 13 عاما 13 سال. 13 سنة 13 سال. 14 عاما 14 سال. اور 14 سنة أيضا بمعنى 14 سال. طيب 15 عاما و15 سنة 15. 16 عاما 16 سنة 16 سال. 17 عاما 17 سنة 17 سال. 18 عاما 18 سال. 18 سنة كذلك بنفس المعنى. 19 عاما 19 سنة 19 سال. جيد. بارك الله فيكم. ويمكنكم تطبيق تلك القواعد التي درسناها من قبل يعني بخصوص الأعداد. مثلا نحن قلنا أن 1 و2 دائما تأتيان بعد المعدود. المعدود أولا يأتي ثم يأتي العدد، لأن هذا العدد يأتي للتوكيد،
جيد. فنقول مثلا عام واحد وعامان اثنان، وقلنا أن الواحد واثنان يوافق، وواحدة واثنتان يوافقان المعدود. المعدود إذا كان مذكرا فواحد كذلك يأتي مذكر، وإذا كان مؤنثا المعدود كان مؤنثا فيكون العدد كذلك مؤنثا. جيد. في واحد كذلك وفي اثنان كذلك. أما ثلاثة، من ثلاثة إلى 10 فنحن قلنا هناك قاعدة أخرى. ما هي تلك القاعدة؟ نحن قلنا أن هذا يخالف المعدود. المعدود إذا كان مذكرا فيأتي العدد مؤنثا، مثلا عام مذكر. جيد. المعدود عام مذكر، فالعدد جئنا به ثلاثة أعوام، فثلاثة العدد جئنا به يعني مؤنثا. جيد. بارك الله فيكم. وقلنا قبل ذلك في الدرس يعني الثاني يمكن قلنا أن التمييز أو نقول المعدود هو يكون جمعا مضاف إليه ونكرة. جيد. مضاف إليه إذا كان بمعنى أنه يكون مجرورا طبعا، لأن المضاف إليه يكون مجرورا، فيكون مجرورا ويكون مضاف إليه ويكون نكرة ويكون جمعا. مثلا هنا أعوام، ثلاثة مضاف، أعوام مضاف إليه نكرة جمع مجرور بالإضافة. جيد. وثلاث سنوات ترون هنا أن العدد خالف المعدود. سنة كان مؤنث، المعدود كان مؤنثا، يعني ثلاث العدد جئنا به مذكرا. أما المعدود فهو نفس الشيء، هو جمع ومضاف إليه ونكرة كذلك. مفهوم؟ ثلاث مضاف، سنوات مضاف إليه جمع، يعني جمع، وفي نفس الوقت نكرة ومضاف إليه مجرور بالإضافة. تفهمون؟ بارك الله فيكم. جيد. نفس الشيء في 4 أعوام و4 سنوات و5 أعوام إلى أين؟ إلى قلنا إلى 10 أعوام. مفهوم؟ إلى 10. ثم بعد ذلك 11 و12. نحن قلنا أن 11 هذا بجزئيهما مبني. 11 أحد مبني و10 كذلك مبني. وفي الأصل الكلمة كانت 1 و10، أصل من 1 و10، ठीक है، يعني 1 و10 عفوا 1 و10. فهذا الواو حذفناه. جيد. وهذا البناء انتقلت إلى كلمتين 1 و10 فصار يعني مبنيا، كلمتان صارتا مبنيتان. فقلنا 11 عاما، 11 عاما. مفهوم؟ و11 سنة. نحن قلنا أن 11 و12 يوافقان المعدود في التذكير والتأنيث. مثلا عام إذا كان مذكرا ف11 كذلك جئنا به مذكرا، وإذا كان مؤنثا المعدود مثلا سنة أو سنة فجئنا بالعدد كذلك 11 سنة، لأنه يوافق المعدود في التذكير والتأنيث. جيد. ويكون المعدود التمييز يكون منصوبا ونكرة. جيد. يكون منصوبا ويكون نكرة عاما وسنة. 12 نفس الشيء. 12 الجزء الأول معرب والجزء الثاني 10 مبني عاما. مفهوم؟ و12 نفس الشيء. المعرب ماذا يعني؟ أنه حسب العوامل سيتغير. جيد. في التركيب. فبعد ذلك من 13 إلى 19. جيد. هذا لها قواعد أخرى. ما هي تلك القواعد؟ المعدود طبعا هو يأتي مفرد ويكون منصوبا كما ترون هنا في المثال، ولكن الجزء الأول من العدد، لأن هذا العدد مركب من جزئين، لهذا العدد جزئين. مفهوم؟ इन अरकाम की 2 जुज हैं। ठीक है, एक 3 और दूसरा 10, 4 और 10, 10, 15,
ٹھیک ہے، دو جزء ہیں. فالجزء الأول هو يخالف المعدود. المعدود إذا كان مذكرا فالجزء الأول يكون مؤنثا. مثلا ترون هنا عاما مذكر، المعدود مذكر، ف13 ثلاثة جئنا الجزء الأول غيرناه، مفهوم، جئنا به مؤنثا فقلنا 13 عاما. أما الجزء الثاني يوافق المعدود. فهذا أسهل طريق لمعرفة هذه القواعد، أنك تعرف أن من 13 إلى 19 ماذا تفعل؟ تنظر توافق الجزء الثاني مع المعدود، والجزء الأول دائما يخالف. مثلا المعدود إذا كان مذكرا فتأتي بالجزء الثاني مذكرا، ولكن الجزء الأول يأتي مؤنثا. أما إذا كان المعدود مؤنثا فالجزء الثاني يأتي مؤنثا من العدد، ولكن الجزء الأول يكون مذكرا. فهمتم؟ بارك الله فيكم. هذا كان درسنا إلى هنا. اقرأ المقاييس التالية. الطول، يعني هذه مقاييس پیمانے. في الطول مثلا لمبائی متر، 1 متر وجمعه أمتار، وكذلك السنتيمتر، سنتيمتر وجمعها يأتي سنتيمترات. في الوزن كيلو جرام، الجمع يأتي كيلو جرامات. ورطل وأرطال، مفهوم؟ رطل یعنی تقریباً یعنی 64 تولہ اور 1.5 ماشے کا ہوتا ہے، 398 گرام اور 34 ملی گرام. هذا يكون رطل واحد. المسافة، مسافة بمعنى يعني حد، جيد. میل و امیال، زمین کی مسافت، میل و امیال، میل مفرد و امیال جمع، میل. الارتفاع والعرض، الارتفاع والعرض، اونچائی اور اس کی چوڑائی. فبوصة و بوصات، انچ. الحرارة درجة درجات، ٹھیک ہے. المال جنيه وجنيهات، جمع يأتي جنيهات. هذه جنيه أو جنيهات، هذه يعني عملة بلاد كثيرة، مثلا في مصر، في السودان، ويمكن في بلاد أخرى كثيرة هناك عملتهم تسمى جنيه. جيد. یہ مختلف ملک ہیں ان کی کرنسی ہے جنیح اس کو کہا جاتا ہے، اور اس کی جمع آتی ہے جنیحات. ٹھیک ہے. سوڈان میں وہاں جنیح استعمال ہوتا تھا. ہم جب گئے تھے تو ہم نے وہاں پر یوں دیکھا کہ شروع میں جب گئے تھے تو پاکستان کی کرنسی اور جنیح میں، سوڈانی جنیح میں تقریباً 4 یا 5 روپے کا فرق تھا. لیکن بعد میں جب واپسی ہونے لگی تقریباً 8 مہینے گزارنے کے بعد، تو پاکستان کی کرنسی کی قیمت یا سوڈانی کرنسی کی قیمت اتنی گر گئی تھی کہ پھر پاکستان کی کرنسی کے تقریباً 50 پیسوں کا فرق رہ گیا تھا، تو وہ تھوڑا 50 پیسے پاکستان کے پیسے سے زیادہ تھی. اب نہیں پتہ کہ اب کیا ریٹ چل رہا ہے اس کا. تو بہرحال یعنی علی کل حال جنیح و جنیحات و دولار و دولارات، هذا یعنی عملہ ہے المال. اجب عن الاسئلة التالية، آنے والے سوالوں کا جواب دو. کم طولک، آپ کی لمبائی کتنی ہے؟ وکم وزنک، اور آپ کا وزن کتنا ہے؟ کم المسافت من العمل الى بیتک، کام کی جگہ سے آپ کے گھر تک کتنی مسافت ہے؟ کم درجۃ الحرارت اليوم، آج درجہ حرارت کتنا ہے؟ کم ثمن الکتاب، کتاب کا یعنی اس کی قیمت کتنی ہے؟ کم ارتفاع الکتاب، کتاب کی اونچائی کتنی ہے؟ اکتب الاعداد فی الجمل التالیہ بالحروف. جيد. لدي 11 كتاب، فهذه 11 تكتبونها بالحروف. مثلا لدي 11 كتابا، لدي 11 كتابا. لديك 19 جنيه. طولي
متر و18 سنتيمتر. المسافة من العمل إلى البيت 12 ميلا. درجة الحرارة اليوم 9 درجات. ارتفاع الكتاب 8 بوصات. وزن أخيك 15 رطلا، عفوا 15 رطلا. لعماد 15 ابن عم. في بيتي 11 أريكة. لدي 19 عاما. لمهدي 17 سنة. جيد، بارك الله فيكم. الدرس السابع هو سيكون حول الجملة الاسمية بإذن الله تعالى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.